اهلا بكم في حلقه جديده من بودكاست ورا اللقطه. النهارده معانا دي جي مميز في مجاله، سوبر ستار من اشهر الديجيات اللي في الوطن العربي. معانا السوبر ستار دي جي كناري. نور يا نجم. حبيبي. نور يا حبيبي. شدوي إيه الأخبار؟ قلبك، شو اخبارك؟ كله تمام طبعا انا هاي فرصه يعني انه اكون وياك حبيبي. ضيف من ضيوفك شوف ليه يا حبيبي. واول مره بحياتي اسويها وحبيت اسويها وياك. حبيبي ربنا يخليك. يعني شرف اول ما ليا. عرضت علي فرحت انبسطت، حبيبي ربنا يخليك. وهاي بشكل امانه يعني. حبيبي ربنا يخليك. حبيبي. نبداها منين بقى؟ من تحت خالص. أوكي. بالطفوله. اوكي. قول لي بقى. الطفوله انسان من هو وصغير يعشق الموسيقى، يعني اي شيء بيه فن احبه اميل له. من وانت صغير ايوه وانت متجه ايوه من انا للمزيكا. وصغير. وطبعا انا من عشاق كرة القدم من انا وصغير، وكنت العب بنادي انا تلعب كورة؟ واخويا واولاد عمي. نلعب عندك كم كرة. اخ؟ عندي اثنين. اثنين. اي احمد ولؤي. احمد ولا ربنا يخليهم. حبيبي الله يسلمك. اي يعني تعبت بيها بصراحة. انا يعني جبتها من انا وصغير اتعب على نفسي، يعني حتى حاولت اكمل دراسة، خاصة لما سافرت طلعت من العراق. رحت على حاولت فين بقى بعد ما خرجت من العراق، رحت على سوريا. سوري. ايوه بعدين رجعت، رحت على عمان. من عمان انتقلت الى الامارات. الإمارات. ايوه الى استقريت يومك، فيها. اي الى يومك هذا انا بالامارات. بدأت بقى المزيكا اصلا هني بلد فيهم؟ بالامارات. في الامارات. ايوه يعني اول حاجه ليه؟ يعني بعد ما نضجت صار عمري فوق ال 18، فصار عندي علاقات بالاستوديوهات. يعني بديتها من هيك الشغله مالتي انا بديتها. من الامارات. ايوه من الامارات يعني. دخلت عالم الدي جي 2000 اول حاجه 2005. 2005. اي 2005 بالضبط. اول مشوار الي بالدي جي. كانت ايه هي بقى؟ والله هي بدايتها كانت عن طريق البرنامج. في برنامج ما ادري اذا في ناس يعني يستخدموه ويعرفوه، اسمه اسد برو. فبديت بهذا البرنامج وبديت اغني، لا بديت دي جي ولا بدأت دي جي، بدأت غرفه. ايوه داخل جامد. يعني انا حتى يعني من دفعتي فنانين كثار ما شاء الله نجوم حاليا، هم عراقيين طبعا، وكنا بمدرسة يعني سبحان الله. وبعدين تفرقنا بسبب انه انا سافرت، ففجأة واشوفهم هم يعني صاروا مطربين، وهاي كنا ندرس ونطلع مع بعض. فيعني هاي بداياتي. ولما بدأت بقى كمطرب او كمغني، كنت شايف الموضوع ان هو يعني كويس، ولا حسيت ان في محبط شويه في الاول؟ لا هو طبعا في صعوبة يعني بالبداية، لأن أنا بعدني يعني ما أفهم بالموسيقى شيء. قلت لك أنا يعني شغفي الموسيقى، شغفي عندي يعني عندي شفد شيء اتجاه الموسيقى. فبلشت من هذا، بس أنا ما يعني مو فاهم بها أي شيء، ما أعرف كل شيء يخص الموسيقى ما أعرفه. فبديت من خلال هذا البرنامج. واول اغنيه غنيتها كانت ايه؟ هي كانت أغنية يعني المطربة طبعا هي نجمة هسه حاليا، بس أنا بيني وبين نفسي. ما نزلتهاش؟ أيوة قلت يعني أجرب بها أشوف شنو يطلع وياي. وكنت مقتنع بصراحة، يعني ما أدري إحساسي قال لي إنه أنت مقتنع بهذا الموضوع. فحبيت البرنامج واللي بيه، فصرت شلون أقول لك، عجبني إنه أدخل الريميكس هاي يعني هاي الأمور. تضيف بصمتك على الأغنية. ايوه بالضبط. يعني ايه صرت احاول اعيد ايقاعات، اعيد كل هاي الامور. فصار عندي شعور اني اصير اكثر جديه بالموضوع. عايز تتطور اكتر. ايوه اكثر جديه. فبلشت، وعندي صديق طبعا الله يذكره بالخير نوجه له تحيه، ايفان. طبعا هو دي جي ايفان، اخ وصديق. كان عنده مكتب مال مناسبات افراح وهاي. فانا جتي فتره كل ايامي يعني فرحت، لان هو بالمجال هذا. فقمت اروح يمه نقعد نسولف وهي قعده شباب عاديه. فراح يوم وجا يوم وقال لي شنو رايك نشتغل دي جي. فدخلت وياه بهذا المجال. بدأت بلشت، بس شنو حطيت قدامي هدف، مو مجرد انه ابلش دي جي وخلص، انه انا دي جي خلاص. لا، بلشت الشغل الحقيقي، الهواية الحقيقية من بعدها. يعني صرت اروح حفلات،
صرت اريد افهم الكبسات، اريد افهم العد، اريد افهم امور كثيره بالميكس. فبهالاثناء طبعا هم نوجه تحيه للفنان وليد الشامي. عرف بي يعني انه انا هيك، شال لي كمبيوتر وطاني اياه، قال لي هذا بي كيوبيز، كان كيوبيز 5. فاعطاني اياه وقال لي روح اشتغل. اعطاني اياه كامل طبعا. حتى اللي كان مشرف على الكمبيوتر الموزع طبعا العراقي الكبير حسام كامل. فانا فرحت ما ادري ليش يعني. من قال لي هذا ترى دير بالك عليه الكيس، هذا الكيس حسام كامل مسوي مضبطه من A to Z. فاني صار عندي يعني تعمق انه اريد اشوف شنو حسام كامل شو مسوي. وفعلا يعني تعمقت فيه وبلشت هنا الانطلاقه الصحيحه بفهم طريقه الريمكس. هي طبعا احنا ماخذيها ريمكس او العالم ماخذيها ريمكس، بس هو المصطلح اللي بمجالنا انه هو مش ريمكس، هو فانكي ميكس. احنا ذابين ثقلنا وشغلنا وتركيزنا على الفانكي ميكس، وقاعد ننزله يعني بالوقت الحالي. فالناس تعتبره ريمكس، فمشى بالفهم العربي انه هذا ريمكس، اما هو بالفهم الصحيح اسمه فانكي ميكس. وانت اكيد يعني عندك خلفيه بهذا الموضوع. ف صرت اعمل هذا واجتهد فيه وقدمت امور هوايه. بس انا اقول لك يعني كموسيقى، كسلم موسيقي، كآلات، بعدني لحد الان مو فاهمها 100%. بس اذني موسيقيه. ايوه، يعني تفرزن النوتة الصح من الغلط. اذني موسيقيه. ايوه، دي حاجات بتبقى من الحاجات المهمه اصلا في طبعا طبعا. انت على مود تكون ماشي بسكه صح، فلازم هذه تكون عندك هذه وهذه يعني صح. من رب العالمين يعني زين، او باجتهاد دراسه، بس هي بالفطره مثل ما يقول. أيوه. لان انا ما دارس الموسيقى، ما دارسها، درستها انا يعني الحالي درستها. أيوه. وبس يعني بلشنا. بما اننا في البدايات، كناري الاسم ده جه منين؟ والله هذا الاسم اني اصلا اسمي بالبدايه يعني اول ما بلشت اختاريت اي كيو، دي جي العراق، باختصار انه اي كيو. فبعدين كنت اروح حفلات خاصه في جروب، طبعا هذا الكلام بالامارات. في جروب كل ما اروح لهم غرد يا كناري، غرد يا كناري، غرد. فصاروا مني يتصلون بي يريدوني على مناسبه او حفله، هلا كناري، الو هلا كناري، اليوم عندنا هيك مناسبه عيد ميلاد او عندنا عرس او عندنا يعني خطوبه هيك. فمشت من هذا الجروب سبحان الله. ايوه سبحان الله، يعني هم من خلالهم كل الناس صارت تناديني بكناري. فانا خلاص قلت يعني بعد شو خلاص بقيت. ايوه انا حبيت الاسم. حبيته لان هو فريد من نوعه. يعني فريد من نوعه، ما في حد اسمه ايوه صح. كناري. فلهذا السبب انا حبيت هذا الموضوع وبقيت عليه. طب ليه اخترت ان انت تبقى دي جي مع انك انت بدأت كمغني؟ وهي قلت لك يعني ما ادري الهوايه هي اخذتني لهذا الطريق. اول طريق سحبك. ايوه قلت لك انا يعني هي حتى بالصدفه، يعني حتى انا ايفان معرفتي به باللفت بالمصعد. فانت شوف سبحان، ايوه سبحان الله يعني. ايوه يعني هو ربك كاتب لك هيك نصيب. طيب انت شايف ان انت ليك بصمه مؤثره دلوقتي على الناس اللي بتسمعك او بتحضر لك حفلاتك؟ شوف هذا الموضوع انا ما اقدر اجاوبك عليه. هذا الناس هي اللي تجاوب عليه صراحه. لان انا ممكن اقول لك ايه، ممكن بالغت، وممكن اقول لك لا ظلمت نفسي. فهذا الشيء المستمع هو اللي يقرر. بس الشخص بيبقى حاسس بحب الناس ليه. ايوه مو انا اللي اقدمه بالظبط. انا اليوم من اسوي ريمكس او اسوي اغنيه انزلها اشوف الاقبال عليها، فهذا الشيء انا يفرحني. بالظبط يعني. بس مو معناه انه انا اقيم شغلي. بس انت بتبقى في الحفله، انا مش بقول لك قيم شغلك، انت بتبقى في الحفله قدامك الناس انت بتحس بحبهم ليك. طبعا. طيب ما هو ده يبقى انت كده ليك بصمه مؤثره عندهم. ايوه بس هي من خلالهم هم. بالزبط. يعني هم اللي اعطوني الثقه انه انا لما اسوي حفله انا اشوف الكم هذا من الناس الحاضره، فهذا هم من خلالهم. هم اللي اعطوني هذا الشيء، هذا الشعور، الاحساس انه واثق
وواثق من خلف الدي جي. امتى اكتر وقت حسيت بيه الاحساس ده، او موقف حصل حسيت فعلا ان انت مؤثر في الناس او حسيت بحب والله الناس؟ هو في كثير مواقف يعني. اكتر واحد معلق معاك؟ يعني في مكان كنت اشتغل به وقامت الناس تقول ليش طلعت من عنده وليش طلعت من عنده، وهو كان سوء فهم. وشوف انت اليوم خاصة بالشغل، من تشتغل بمكان لازم تحصل من المكان اللي تشتغل به قيمة، فهمت؟ لأن هذا ينطيك حافز وينطيك باور انك تزيد في الشغل وتبدع اكثر. فبسبب هذا الموضوع انا شوية يعني عفت الشغل. فهي هاي بس هذا الموقف هو. ماشي. طيب انت دلوقتي وانت بتشتغل على اغنية جديدة او ميكس جديد بتبقى راسم له هتعمله ازاي، ولا انت بتيجي معاك كده؟ لا انا دائما انا بشكل يومي اسمع اغاني خاصة بالجديد، مركز بالجديد. لان القديم يعني خلص الناس هي صح حابة القديم، بس احنا هم بعد مطلوب من عندنا نقدم جديد. لان ممكن من خلالك يعني انت ابسط شغله ربي رزقني نازله سنتين ما حد سأل عنها، بس لما كناري سواها ضربت الاغنيه صح. وحتى بوقتها القناه المنتجه بوقتها حاربوني بهذا الموضوع. وبس يعني قلت لك احنا يعني مؤثرين حاليا، الدي جي بالاغاني مؤثر كلش كلش مؤثر. انت بقى وانت بتعمل الريميكس، اي انا لما اعمل بيا طبع احب اسمع الاغنيه لمده 4 أيام 5 قبل ما تشتغل عليها أصلا. ايوه حتى بمخي اكون فكره. طبعا انا احكي لك على الريمكس مش الفنك، لان الفنك موضوع ايزي تخلصه ب10 دقائق. انت على حسب انت وشطارتك يعني بالشغل وامكانيتك. فتاخذ 4 أيام الريمكس، ياخذ فكره انه اظل اسمع مين ابدي مين انهي، وين اسوي هيك وين اسوي هيك وبس. يعني هاي كناري بتبقى راسمها قبل ما تشتغل. ايوه بالضبط. أيوة. هي دي اللي احنا بنتكلم فيها. ايوه بالضبط. والريميكس مش الفانكي ميكس. ايوه انما الفانكي ميكس ما بتبقاش رسمه. لا خلص افتح الكمبيوتر هاي الاغنيه اريد اسويها نص ساعه على مود ما نبالغ نقول 10 دقائق نص ساعه ساعه بالكثير تكون جاهزه عندي انا. طب انت بتفضل ان انت تعمل الفانكي ميكس على اغاني مشهوره ولا اغاني لسه طالعه جديد؟ انت اكيد بتعمل على الاثنين. هو ايوه بس انا حاليا يعني حاليا انا قاعد احاول اسوي كله على الجديد. لان احنا نريد نسوي ابديت للبلاي ليست مالتنا. يعني احنا صح ماشيين مع الناس. الناس تحب احنا وياهم، لان احنا حاليا بشينا ما بينا نمشي ورا الناس. طبعا الناس تريد ورا الترند يعني مثل ما يقول. بس انا قاعد اشتغل على الجديد صراحه. على الجديد. ايوه يعني انت حتى لو تشوف باليوتيوب او بالتليجرام القناه مالتي راح تلقى جديد، ماكو شيء قديم انزله. كله جديد، اغاني جديده. يعني لما احس بيها انه ممكن هاي الاغنيه تضرب اسويها تعملها. ايوه اسويها وانزلها حتى الناس تسمع. يعني ايه اكتر اغنيه عملت لها ميكس سواء فانكي او ريميكس وحسيت ان الاغنيه دي هي الاقرب لقلبك؟ اي والله في يعني هم بسبب خلافات اليوتيوب سويت لها ديليت صراحه. ايه هي بقى؟ اغنيه معقوله مال علي صابر، واغنيه علي عرنوس نساني وخيا وضنوني. انا بعشق الاغنيتين دول. ايوه يعني هم ذني الاثنين كانوا لهم صيت كلش حلو صراحه. كلش حلو يعني. ليش؟ نخش بقى على حته الحفلات شويه. اوكي. هل ليك او كناري ليه طقوس معينه بيحب يعملها قبل ما يطلع يشتغل الحفله؟ طبعا هو لازم يعني كل واحد لازم يكون عنده في الطقوس قبل لا يدخل بالشغله سواء دي جي ولا اي شيء يعني يكون. فانا احب دائما احضر بالحفله. انت طبعا تقصد بالحفله؟ بالحفله. اي بالحفله. ساعه اقل شيء قبل ما تبدا. ايوه قبل ما ابدا. يعني حتى انا عندي اصدقاء يقولوا لي انت ليش تروح من وقت؟ اقول لهم احب اشوف العالم، احب اركز بيهم، هذا على شنو قام، هذا على شنو جو هذا شنو.
حتى اوصل للجو بسرعه. العام. ايوه بسرعه اوصل. ما تبداش اللي هو يعني تبقى قاري الصوله من بدري. بالضبط. ايوه فاهم. يعني اكون انا لما اوقف على الدي جي انا قاري العالم، عارف انه هذا شيعب وهذا شيعب، تكون اريح لي شويه. طب وبتحس بايه قبل ما تطلع؟ يعني بتبقى متوتر ولا خلاص اتعودت؟ لا هو شوف بالبدايات، يعني بالبدايات اكون متوتر. متوتر شويه. ايوه بالبدايات، بس لسه حاليا لا، يعني تعودنا. خلاص اتعودت خلاص بقى. تعودنا، وخاصه اذا انت بمكانك. ايوه يعني فاهم. بمكانك لو انت خلاص عادي. ايوه داخل مسيطر. طب هل حصل لك موقف محرج في اي حفله من الحفلات، وهل اتعاملت معاه بطريقه انت شفتها بعد كده لا انا بلغت في رد فعلي، ولا لا اتعاملت بالطريقه الصح؟ لا الصراحه ما صادفني هيك موقف، بس هي مره واحده يعني ممكن طفى عندي اللابتوب فجاه. اتقفل. ايوه يعني مجرد ومن قريب يعني من سنتين ثلاثه، مجرد بس صعدت الاغنيه على الدك وخلص طفل السراتب. وقف الصوت. ايوه فصفقت راسين لحد ما رجع يشتغل يعني حتى الجمهور اللي هو عادي يتفاعل. ما يعني وقفش، ايوه عادي. ايوه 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 مو انت لازم تدارك الموضوع يعني، فهمت باي طريقه. طيب انت رايك دلوقتي من وجهه نظر كناري، مجال الدي جي في الوطن العربي انت شايفه ازاي؟ والله انا شايفه حلو صراحه. ليش؟ لان صار في كثير بالمجال، قبل كان ما في، معدودين على عد الاصابع يعني. يعني شايف ان الدي جيز اللي موجوده دلوقتي فعلا بتفيد الناس او بتأدي حاجه كويسه؟ هو شوف، هو فيها منفعه وفيها ضرر. منفعه انت اليوم من تشتغل صح، من انت يعني مو معتمد على الدي جي الفلاني ولا معتمد على ايقاعات فلان، لان انت اغلب الفانكي او الريميكس زين تسمعها بايقاعات واحده. ايوه صراحة. كلها شبه بعضها. ايوه شبه بعض يعني. ما في بصمتك، ما في ايوه اللي انت صح. تتميز به. فهمت يعني؟ انا اعوذ بالله من كلمه انا الناس يعني المستمع انتبه، المستمع يميز بين ريمكس كناري وريمكس الغير. صح. هذه البصمه انت حاطط فاقديها. بصمتك لا احنا فاقديها بصراحه، يعني فاقديها بالمجتمع، مجتمع الدي جي اللي احنا بيه بصراحه. يعني انت حتى انت وصلنا مرحله ينقص الاسم وفي سبيل تشتغل يعني الاغنيه صح. مال الدي جي الفلاني. ف في دي جي عمل معاك الحركه دي؟ والله هو يعني انا ما ادري، يعني ما في. انا مره من المرات وصلني فولدر ريمكسات مالتي وكلها بدون اسم، مقصوصه وتنباع. تتباع كمان؟ ايوه تنباع. انا الشخص اللي بعت لي الفولدر قال لي هذا انا مشتريه وهذاني ريمكساتك. فانا انصدمت بصراحه، فسويت مثل يقولون شغله عناد. صرت انزل بدون اسمي، انه اي ليش ايوه ليش تبيع يعني؟ صح. تبيع شغله مش حلالك اصلا، مش تعبك، مش انت اللي مسوي بيه. اللهم بس ممكن حاط التراك وقاص الاسم وحاط. بس ما عرفتش مين اللي عمل كده؟ لا صراحه ما اعرف يعني، الله يسامحه يعني. وبس. طب ولو دي جي تاني جه قال لك انا عايز الميكسات بتاعتك او الريميكسات بتاعتك من غير اسم عشان اشتغل بيها؟ هو شوف انا دائما يعني اساعد صراحه، يعني مش بخيل على شغل بشكل حصري وما اعرف، اساعد بس بالمستطاع. لان انت اليوم انا من انطي الريمكس مالتي راح يشغله غيري، فما في اللذه هذه. صح. لذه انه شغل نظيف، شغل هاي، فما في. فحريص على الموضوع، بس اساعد. ايوه اعطي تركات بس مش كل شيء. صح. بس يعني بتسيب الحاجه اللي انت هتبقى مميز بيها. بالضبط. أيوة. يعني هو هاي يعني قلت لك انا اساعد، انا دائما اساعد بصراحه. انا حتى يعني في اشياء اسويها ويعني يطلبوها من عندي، اسوي لهم اياها واعطيهم اياها بدون مقابل بدون اي شيء يعني. طيب انت شايف ان في دي جيهات دلوقتي موجوده واخده ازيد من حقها؟ شوف احنا حاليا بمعركه، كل من يريد يثبت نفسه. بس طبعا هم الجميع الله يوفقهم، وهاي هي ساعة مفتوحة، لا مالتي ولا شيء حصري إلي. أيوه. انت شاطر قدم، بس لا تقدم على كتف غيرك. قدم بتعبك، قدم شغلك انت مش شغل حد تاني. ايوه بأدائك انت، بحسك انت، لان الدي جي ترى حس. طبعا. ترى الدي جي يحس يا ناس. صح. ففي ناس، في بعض الناس
بعض الدي جيات فاهمين الشغله غلط تراها. انت تعرفهم شخصيا الديجيات دي؟ في اعرف من عندهم بس ما اعرفها سطحيه، وفي لا اصلا يعني ما عندي اي اختلاف شغالين في بيهم. مصر؟ والله ما ادري صراحه. يعني شو شغالين بمصر؟ يعني قصدك بيعملوا يعني حفلات في مصر؟ في منهم ايوه، في منهم في بالامارات كمان يعني، وبس. طيب يعني انا ما اريد اظلم احد صراحه عموري، ايوه انا ما اريد اظلم احد، بس انه نصيحتي لهم انه انت لا تستعجل. انت اذا تريد تصير دي جي، وخاصه اذا تريد تصير دي جي ناجح، لا تستعجل وخلي لك ثيمه. يعني مو شرط بصمتك لازم تبقى ايوه، بصمتك مو لازم شرط تبقى اسوي تاتو. انا دي جي لازم اسوي تاتو، ولا انا دي جي لازم البس حلق، ولا انا دي جي لازم البس نظاره، او لازم البس كب. صح. فهمت علي؟ احنا يعني سواء اني او اصيل، احنا طلعنا للساحه بهالنظاره وبهالكب. ايوه فهمت علي؟ يعني مش ماخذين مقلدين احد ولا سبحان ماخذين. الله، اصلا انتوا شبه بعض في كل حاجه. سبحان الله. يعني سبحان انا الله. انا تعرف شنو، انا دائما وامشي الموضوع دائما انه اصيل يعطيك العافيه اليوم ما قصرت. حبيبي وقلبي الله يسلمك. واصيل كذلك يعني نفس الموضوع. أيوة صح. بس انا بالنسبه لي اكثر من اصيل. يعني ما اعرف شنو سبحان الله، مع العلم انا لابس النظاره قبل اصيل والكف قبل اصيل، يعني من انا وصغير والله. زين. فشفت يعني في ناس كتير اصلا بتسال انتوا فعلا في صله قرابه بينكم؟ شوف احنا اخوان دنيا، بس اذا الناس سالتني لي اقول ابن خالتي، واصيل كذلك نفس الموضوع. انما يعني انتوا ما في الحقيقة يقول ما فيش صله قرابه. ابد ما في اي صله. سبحان الله. اوكي إيه، احنا نشوفكم انتوا اخوات. يعني احنا حتى لما تعرفنا على بعض ترى يعني ما تتخيل شلون الموقف يعني. فهمت علي؟ فهي سبحان الله ربك كاتبها. ايوه طبعا. ربك كاتبها، وحتى علاقتنا صارت بسرعه. انتوا تعرفتوا على بعض اصلا في المجال ولا لا قبل المجال قبل المجال. إيه قبل صاحبك المجال. قاعد بره بيقول لي كانوا بيتخانقوا. ايه زين. فشو اسمه، يعني احنا بجيمنج تعرفنا على تعرف بعض. ان الناس اللي بتتعرف على بعض في خناقات او كان في مشكله بينهم بيبقوا اصلا من احسن الاصدقاء لبعض. هو فعلا احنا انا يعني اقرب صحاب ليا بدايه معرفتي بيهم الخناق، كنا بنتخانق مع بعض اقول لك احنا تعرفنا بجيمنج، صاله مال الجيمنج اصلا. ايوه. يعني هو بوقت بالاونلاين بالالعاب وهاي، فصار سوء فهم ومسبه وهاي، رحنا له الاصيل. بعدين تعرفنا وصرنا نطلع مع بعض وننام مع بعض وهاي، وبعدنا مستمرين والحمد لله. ربنا يخليكم. حافظين يعني على علاقه. وصلني الشخصيات الناجحه والمشهوره وربنا ما شاء الله ما شاء الله. يعني اصلا كل الناس قاعد تحاول تقلدها في سبيل توصل، وهذا اللي انا قاعد اقوله، انه لا تقلد. صح. ما محتاج تقلد. صح. اطلع بلونك انت. صح. صدقني في فرصه. لازم انت يبقى ليك شخصيتك لازم، وطريقتك لان تعرف وبصمتك وكل حاجة. شنو باوع. انا دائما اقول يعني احكي بهذا الموضوع، انه اليوم اصيل انا اعتبره شغله نادره، وهي راكبت له. صح. يعني هو حتى اصيل بوضعه بالهيبره اللي هو بيها على الدي جي، هو هيك مو تمثيل. هو عنده قبول. لا ايوه مش تمثيل. صح. مش تمثيل. هو دي طبيعته. هو اما على طبيعته. اللي قاعد يسوي اللي يسويه اصيل، انا اشوفه تمثيل صراحه، مع احتراماتي للجميع طبعا. زين. تمثيل يعني انت يعني شلون تعرف تمثيل؟ من ملامح الوجه. يعني انت فجاه تضحك، فجاه تختفي الابتسامه. لا صح. هذا يبين انه انت قاعد أنت بتمثل. ايوه. فبس يعني ما نريد نطب جامد همين على مود ما يزعلون اخواننا. طيب مين انت من الديجيهات شايفها خصوصا من اللي بيشتغلوا في مصر، شايف ان هم فعلا لا بيحاولوا يعملوا بصمة ليهم لنفسهم وليهم تأثير عند الجمهور؟ شوف كسوق مصر صراحة فيه، بس هم في عندهم خوف، في عندهم شلون اقول لك، بس يعطي نفسه ثقة شوية يعطي نفسه ثقة. اما في مصر في فرص مليون فرصة صراحة. انا يعني انت تعرف انا من الديجيات الاوائل اللي دخلوا مصر. زين. فاتابع اشوف هذا ممكن عنده كاريزما،
بس هي قلت لك في عندهم خوف وردة فعل، انه انا اخاف اسوي هيك، اخاف ما انجح، ايوه صح. اخاف افشل. لا انت روح طب جامد. وحتى بالسوق هسه حاليا بمصر ماشيين على لون واحد، ما في يعني باي مكان تروح صراحة. طب تقدر تسمي الديجات دي؟ لا انا ما اقدر، اسميه يعني على مود ما اكسر بيه. ممكن انا شايفه غلط، ممكن هاي، بس يعني اعذرني ما اقدر اقول لك اسماء، مين فاهمني؟ الدي جي اللي انت شايف بس إن هو الدي جي فعلاً اللي انا شايفه انه انا بصراحة عاجبني كوريا. كوريا؟ ايوه كوريا صراحة عاجبني. وفي شخص مظلوم كلش، مظلوم يعني، حتى مظلوم بالمكان اللي هو يشتغل بيه، فهمت؟ وهو يعني صارت عنده شلون اقول لك ردة فعل خوف، فما يقدر يتعدى هذا الخط ايوه. اللي هو اسلام دي جي ايسو. انا اشتغلت ويا الولد هذا صراحة، ويعني مع احتراماتي للكل، مع كبير احترامي لهم، بس انا اشتغلت ويا اكثر من واحد، اكثر من شخص، وشفت منو اللي عنده ومنو اللي ما عنده امكانيه. فانا اشوف انه كوريا ماشي يعني صح، بس يراد له كمان يتابع اكثر. كوريا يعني هو قاعد دي يطلع، بس لازم يطلع شوي بعد اكثر، فهمت علي؟ أيوة. حتى يبرز اكثر. واسلام صراحه. واسلام. ايوه ايسو. دول اللي انت شايف ان هم بمصر دول كدي جي مصري الجنسيه، كمصري الجنسيه. طب لو دي جي بقى مش مصري الجنسيه بس شغال في مصر، بيعمل حفلات في مصر؟ في كثير صراحه، في كثير شطار، بس يعني شلون اقول لك، هم شطار كشغله، شطار كشغله الدي جي شطار، بس يعني همين لو يكونون واقعيين اكثر، تكون كاريزمتهم هم. هم لازم انطي اسماء يعني. عايز تقول يعني انا اللي عاجبني انا اللي عاجبني بصراحه فادي دي جي عموري. دي جي عموري عنده هاي الجراءه، بس هو شويه متعمق باصيل بصراحه شويه يعني، وهي حب يعني حبا. أيوة طبعا. من خلال أنا لما قرب. بحب حد بالظبط ايوه من خلال قرب بتأثر يعني. بيه. اي من خلال قرب يعني، من خلال قرب. ويعني في والله في وجبه كلش ممتازه. انا ليش قلت لك انه من البدايه حديثنا قلت لك انه الدي جي لازم هو يشتغل على نفسه، صح. ما يعتمد على الاخرين. صح. لان الاخرين اذا اعتمد عليهم ما راح يكون في اختلاف بالموضوع. صح. فانت لازم تقدم روحك وتقدمها روحك بمصداقيه. انت اوكي مطلوب من عندك انك شويه تعوج، بس بمنطق، يعني بشيء منطقي غير اوفر وبس. لان هي انا كلامي هذا وقاعد انصحهم، لان صدقني ثق بالله انه من باب خبره. ايوه. انه الناس للاسف في ناس تشوف بعين واحده، صح. ما تشوف بعينين، بتشوفش الصوره كلها. ايوه. فلهذا السبب انت اليوم من تسوي حركه معينه قال لك انت تقلد فلان، سواء هو ما يعرف انه انت قبل فلان ولا بعد فلان، فيقول لك انت تقلد فلان. انا هسه كثير من الناس يقول لي ليش ما تحكي بالمايك، ليش ما تتحرك على الدي جي؟ انا كاريزما مالتي هذه هيك. صح. انا دي شخصيتي. ايوه. ولو اريد اتكلم بالمايك اتكلم، بس مش اوفر. في مناسبه معينه، في شيء معين ممكن اقوله وخلاص اكتفي. ليش؟ لان اكثر شيء مركز بالشغل. وانا انسان يعني ما ادري، يمكن ما يصدقون العالم، لا الي بالكحول ولا الي باي شيء. لا دي انا ايوه يعني يعني ما الي بهالامور هاي. فمركز مليار بشغله. نعم. وهذا انا اعتبره نجاح. الواحد من يركز طبعًا. بشغله طبعا نجاح يعني. طبعا. والحمد لله. وهو اصلا اللي بيركز في شغله ده حتى لو هو ناجح، ده اللي بيخليه يستمر في نجاحه. طبعا. واحنا اصلا شغلتنا، انا بالنسبه لي يعني مو بس شغلتنا، اي شغله انت ما دام تطيها. طبعا. يعني ما دام هي منطقتك فتحت لك مساحه انت مفتعلها، فما إلى خص العمر ولا ما اعرف شو، ولا انت راح توصل مرحله يا اما توقف بيها او تعديها. صح. هذا الشيء القرار راجع لك. صح. فانت صاحب القرار. او بس
طيب بخصوص حفلات كناري، انهي اكتر جمهور كناري بيحب يعمل له حفلات او بيبقى مبسوط اكتر وهو شغال؟ والله انا الصراحه القريب على قلبي الجمهور السعودي صراحه. يعني كلش قريبين علي وانا احب جوهم. ليش؟ لان جوهم مو محصور بمساحه واحده. ايوه. يعني مثلا السعودي اليوم تشغل له عراقي يكون وياك، تشغل له اجنبي يكون وياك، تشغل له مصري يكون وياك، تشغل له سعودي يكون وياك، تشغل له لبناني بالفتره الاخيره يتقبل يعني كمان معاك. زين، عندك جمهور الكويتي على راسنا طبعا اهل الكويت مختصين بجو واحد، انه هو العراقي والاغاني الكويتيه مالتهم والردح اهم شيء، يعطيه كاسور هاي هنا هو يطير خلاص ينسى الدنيا وما بيها. فانا مو ما احب اشتغل وياهم، لا احب واعطيهم جوهم، بس انا كفئه احبها هم السعوديين صراحه. السعودية. لان سميعه والاغنيه اصلا الترند تطلع من عندهم. ايوه صح. طيب هل في بص، هو مش هل، هو سؤال. يمكن كل الحلقات اللي فاتت اللي عملتها مع الناس اللي قبلك السؤال ده اتعلق معاهم كلهم، وبقت كل الناس بتطلبه مني في اي حلقه جايه اساله، اوكي ايا كان الشخص. اوكي. هل في دي جي او اكتر شغالين في مصر او حتى بره مصر لو اتعرض ان انت تعمل معاهم حفله او شغل ترفض حتى لو بمقابل مادي كبير؟ يعني شلون فهمني بعد اكثر؟ يعني دي جي، حتى اعرف اجاوبك عليه. دي جي أيوة. سواء انت تعرفه شخصيا او ما تعرفوش، اوكي. وتعرض عليك ان انتوا الاثنين هتعملوا حفله واحده مع بعض. بالعكس اتشرف. اي دي جي؟ اي دي يعني جي مفيش دي جي بينك وبينه الحته دي مقفوله؟ ابدا بالعكس انا انبسط. انا انبسط. تعرف ليش؟ لان هنا راح يكون في تحدي شريف. ايوه. في شغله انت تتحدى نفسك وتتحدى الشغله وتتحدى الشخص اللي وياك، بس بشرف، مش حقد وكراهيه وما اعرف شو، ولا اروح اطق براغي عليك ولا لا. بالعكس اصلا انا دائما يعني من يقولوا لي فلان حيشغل وياك اتشرف. صح. اي اتشرف. ودي فعلا بتحدي شريف زي ما انا حتى بدبي في سواء باذك او مود انا قايل لهم مو شرط انه لازم اني اكون المين ست. فهمت علي؟ مفهم الاداره انه انتم اللي تشوفوه صح سووه، سواء ورماب او مين. ومن العلم انا اللي انبسط عليه اكثر شيء هو الورماب، لان اقدر اخذ مساحتي بيه طبعا كجديد، كاغاني مرتبه، مو طربقه وطربقه وما اعرف شنو. انا جوي مزاج يعني سلطنه. ايوه سلطنه بالضبط. فبالعكس اتشرف، لان الحمد لله ما عندي عدو. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله يعني ما عندي اي مشكله، ما عندي قال وقيل عندي جاي ابد. طب هل في بقى انت دي جي نفسك انت تعمل معاه حفله؟ ويا الكل. كله مش واحد معلق معاك بالذات انت عايز تعمل معاه؟ لا هو في بس مش عربي يعني. مش عارف. ايوه. امنيتي اكون جنب تيستو. ايوه. امنيتي يعني. طب ليه ما حاولتش يبقى في زي تواصل؟ هم بليفل واحنا بليفل، يعني خلينا نكون واقعيين. وهم بجو احنا بجو ثاني. ايوه. فهمت؟ بس مو بعيدة عند رب العالمين طبعا. وخاصة اذا انا اجتهدت بالموضوع. طبعا صح. مو بعيدة طبعا. ان شاء الله تعمل. حبيبي نسخن الموضوع شويه. اوكي. هل في حفله انت عملتها مع دي جي وندمت بعدها؟ لا والله ما ندمتش؟ أبد. او حتى حصل موقف ضايقك؟ ابد. مش شرط يكون منه بس. ايوه بس ابدا ما مفيش. ايوه هيك ولا حتى لوحدك؟ ما انحطيت مثلا ابد. لعبت حفله حسيت ان هي دمها تقيل او الجمهور لا هي لا. هسه انت شوف بهذا كلامك ذكرتني بحفله بالبحرين عملتها بمكان. فانا انا الضيف، بس انصدمت لما قالوا لي قوم بلش، وانا يعني ما اخذت انه لا وما اعرف شنو وانا عندي وقت معين وهاي لا. فقلت لهم متاكدين؟ قالوا ايه متاكدين. وقمت اشتغلت ساعه وطلعت. يعني انت اصلا ما كنتش رايح تشتغل؟ لا انا رايح اشتغل
بس يعني التوقيت اللي صعدوني مش بيه التوقيت اللي هو ايوه مش هو لسه في المتفقين. البدري. ايوه بدري يعني من بدري كلش. فانا ساعه خلصتها ودرت ظهري ورحت. ومش دخلتش في المكان ده ما تاني. لا ابد ابد. ده المكان الوحيد اللي حصل فيه بينك وبين الإدارة مشكلة ولا في أماكن تانية؟ لا هي مو مشكله، بس هي هذا الطلب. أو موقف يعني. ايوه فانا صارت عندي رده فعل. وحاليا اصلا في عرض معاهم، فانا رفضت. ما اريده. قلت انه ما اريد. طب في أماكن أنت حصلت بينك وبين الإدارة مواقف ضايقتك؟ لا ابد الحمد لله. ولا مكان ابد الحمد لله خالص؟ لان دائما اتعامل باحترام واحصل نفس الاحترام. فلهذا السبب الحمد لله ما في اي مشكله ابدا ابدا. يعني عمر حتى ما حصل لك أي مشكلة ولا حتى في مصر ولا بره مصر ولا أي لا حاجة؟ ابدا ابدا الحمد لله. يعني الحمد لله. يعني حصلت هي اشياء بس يعني مثل ما يقول لك نقص بالحساب، بس يعني الله يسامحهم يعني. فهمت؟ لان احنا اكبر من هذا الشيء. طب إيه أكتر بلد بتحب تلعب فيه؟ مصر. مصر. هاي الصراحه مصر السهر بتاعها غير أي دولة تانية. انا بالنسبه لي مصر لما اجي حتى نفسيتي ترتاح بها صراحه. لان احس شلون جو العراق، اجواء العراق الأمان. فلهذا السبب انا احبها في شبه بينهم فعلا. كلش يعني. يعني حتى وانا جايك للاستديو فشبهت الشارع حاسس إن أنت بمنطقه ماشي. بالعراق. أيوه. ببغداد قلت لهم للشباب قلت لهم سبحان الله. لو ما كنتش دي جي كنت هتشتغل إيه؟ هو أنا هم من الهوايات اللي كنت أنا أتمنى أخلص دراسة وأروح عليها معهد فنون جميلة قسم ديكور. ما شاء الله. أقول لك على مفاجأة، أيوه إن ده تخصصي. والله أنا ما مهندس شاء الله. معماري أصلا. ما شاء الله. وأنا أصلا يعني عندي شغلة همين، عندي صنعة بيدي من أجدادنا طبعا، اللي هي هاي الدوشمة. هاي يعني أنا مشتغل بيها من أنا وصغير. يعني كنت أدرس وبالإجازة كنت بتشتغل فيه. ايوه اشتغل فيها. بس هاي من اجدادنا يعني. ايوه هي واخدها وراثه. ايوه بص ايش يقول لك كذاب؟ كاتب لي سؤال على التليفون ورفعه لي فوق. اوكي. طب انا مش شايف السؤال اصلا. اوكي. ايه الحمام حمام ايه؟ إيه هوايات الحمام. انت بتحب الحمام؟ لا والله. والله اراويك الكاميرا. انت هوايتك من الحمام؟ ايوه يعني ربيت؟ عندي ايوه لحد الان ما زلت. بتربي حمام؟ ايوه عندي هوايه من حديثه، يعني صار لها تقريبا 6 سنوات 7 وانت بكرامه بالكلاب. عاشقهم. انا دي بقى دي ملعب انا بقى. انا كنت فاضي على فكره عشق مزرعه. حاليا ينامون جنبي يعني. انا كان عندي مزرعه كلاب. ايوه عندي 5 انا. ينامون جنبي على السرير. انواعهم ايه بقى؟ بومرانيان. ايوه. لا انا كنت شغال في خلي بالك مش هيخلينا نكمل والله العظيم احلى خير. شو تريد عمور يعوفنا؟ بقول له انواعهم ايه، مشاور لي على يحيى ولا عبد الله. لا انا كان عندي كين كورسو وبوكسر والجيرمان. بس بشهادات، يعني كنت بدخل بيهم شو. يعني الكين كورسو كان عندي كلب اسمه إلتون، ده كان الاول على مصر 4 سنين. فلا كنت داخل في الموضوع ده جامد. حلو الصراحه حلو. بص من الناس، يعني الكلاب بتبقى الحاجات اكتر حاجه بحبها فيهم الوفاء. طبعا انت اكيد واخد بالك من الترند، موضوع البنات اللي بقوا دي جيهات في مصر بالذات بقوا أيوه. مشهورين شويه. ايوه. انت ايه رايك في الموضوع ده اصلا؟ يعني هو حلو. انا قلت لك انت متقبل الفكره ان ايوه انا قلت لك هي ساحه مفتوحه للجميع. انت في شنو ناس تقدر رافضاه. انت شنو تقدر تقدم ليش؟ في يعني رافضة ناس أصلاً منو يعني. ناس منو الناس العاديه ولا بمجالنا؟ لا في مجالنا. لا اذن هذا يخار. في دي جيهات، لا في في غيرة. دي جي هو بيقول ان وجهه نظره ان البنت ليها حرمتها وليها احترامها. مو احنا هذا احنا مجتمعنا يخلي الواحد يقول، اما انا اشوفه عادي. يعني عادي حال اي وحده تشتغل موظفه ببنك ولا موظف، بس هي موظفه بمكان ممكن الناس ما تتقبله، بس هو بالعكس يعني ساحه مفتوحه للجميع. يعني لو في دي جي بنت طلبت منك مساعده تساعدها؟ ليش لا؟ بس بالمعقول يعني، استنوا بيروحون كلهم يجوني.
لا انا مش قصدي كده، خلي ايوه بالك. ايوه مش قصدي كده، لا. لا بس بعدين يعني بالمعقول ممكن افيدهم من باب خبره، نفيدهم يعني بهاي الاشياء هيك. ولو اتطلب منك او اتعرض عليك تعمل حفله مع دي جي بنت، إيه ليش لا، بس لازم اعرف بالبدايه انه شنو السي في مالتها، فهمت؟ عشان يكون يعني في منافسه حلوه، ايوه. في شغف حلو وبس. وبس انا قلت لك انا ما عندي اي مانع، لان هذه شغله. ايوه. يعني انت اليوم انت شغال بمكان او عندك شركه، فهل يعقل انه انت ما تروح للشركه الفلانيه والله عشان انه نفس المجال وما لا، بالعكس. عادي. الموضوع تمام يعني. هل في مكان في مصر او براه انت نفسك تلعب فيه ولغايه دلوقتي لسه ما لعبتش؟ آه، لا والله، بس انا يعني تجيني عروض و... ويعني ما اقدر اخذها بصراحه. يعجبني، ليش لا، مو غلط، وخاصه اذا انت تسمع من متابعينك، من الناس، انه تقول لك ليش ما تنزل بهذا المكان، واكثر من مره يجيك هذا السؤال، فيصير انه عندي رغبه بهذا الموضوع، بس انا ما اروح اعرض نفسي عليهم. أيوة. فهمت؟ يعني في كثير اماكن لما انا رحت لها الاداره كلمتني من خلال الناس انه جيبوا كناري، جيبوا كناري، جيبوا كناري. ف هل في مكان في مصر انت ده المفضل بالنسبه للكناري، ولا كل الاماكن اللي اشتغل فيها في مصر واحد؟ شوف، هو يعني مش واحد شكلين ولا هاي. انا اللي يهمني بعيدا عن الماده، اللي يهمني التعامل. فانا من اشوف معامله حلوه اكيد راح احب المكان اللي انا فيه. والحمد لله الحمد لله كل الاماكن اللي نزلت فيها بمصر كان تعاملهم جدا راقي وجميل، وما عندي اي مشاكل حلو، ولا تعامل زعل. ومفيش مشاكل. أيوة. بس انت جو المكان انت بترتاح فيه اكتر من اي مكان تاني؟ يعني قلت لك انا ما اقدر اقول لك فلان مكان على مود المكان ما يزعل، واقول لك فلان مكان ذاك راح يزعل. فانا ما احب احد يعني يزعل من عندي والله. بس فيه اي يعني اي طبعا، هو اكيد في اللي هو انت تحس يعني شلون انه فعلا هذا مكانك. فهمت؟ ايوه. فعلا هذا مكان. بس انا قلت لك النقطه الاساسيه اللي هي تهيئ لي الاحترام والتعامل. الراحه هو الاحترام والتعامل. فانا هذا الحمد لله محصلها يعني بشكل مش طبيعي بصراحه. طيب. وخاصه من يعني المكان الحالي اللي انا انزل فيهم، سانسي وجروب سانسي واوفت صراحه. يعني ولا يهونون الجميع طبعا، سواء كوزمو ولا امنيه ولا ايكو طبعا. انا كثير انبسطت لما نزلت بيه اكثر من حفله اتذكر، وكان تعاملهم جدا راقي ومكان مريح يعني، كاني انا مشغل بيه من قبل. هذا الاحساس دك فهمت؟ فالحمد لله. طيب، هل في نصيحة او كلمة حابب تقولها للشباب اللي بتبدأ في موضوع الدي جي؟ والله هو اكيد في يعني نفيدهم احنا، بس اتمنى يعني يتقبلوها. فهمت؟ يعني مو مجرد كلمة عابر سبيل، لا، انه انت من تريد تبدا بمجالنا ابدا صح من الزيرو، ولا تحاول تطلع بسرعة. يعني لا تعيش انه انت طلعت بسرعة، لان احنا صار لنا بمجالنا كم سنة ولحد الان نقول بعد في فرصة، نقول بعد في فرصة. فاشتغل حبة حبة. ما ياخدش، يعني ما ياخدش غرور في نفسه. بالضبط، لان هاي صايره كثير بصراحه، ايوه. انه انت مجرد ما المكان الفلاني جابك حفله، خلاص انه انت تشوف نفسك انه انت خلاص عديت. لا، غلط، هذه غلط، غلط صراحه. ماشي. فانت من تبدا ابدا حبه حبه لحد ما تشوف الناس، من تقييم الناس إلك ساعتها تقدر تنتقل للمرحله ما بعد هذه النقطه. أيوة. فابدا حبه حبه ولا تستعجل على رزقك. طب ده للناس اللي بتبدأ، كلمة بقى لجمهورك. والله أنا جمهوري يعني مش ما احكي شهادتي مجروحه بيهم، لان احنا بسيطهم بصراحه. هم يعني العزوه، وهم اللي
مرفعينه، هم اللي دائما مبيضيها ويانا. فما اعرف شنو اقول للجمهور صراحه. وانا حتى دائما يعني هم يقولوا لي انت عمي من الناس المشاهير، انا هاي الكلمه ما احبها صراحه. ففي ناس يعني هيك مصره، لا انت مشهور يابا خلاص انا مشهور، بس انا بعدني ما اشوف نفسي مشهور، لان هاي الكلمه ما احبها انا بصراحه. الشهره هي تجي من خلال الناس، صح. فدائما اشوف نفسي انا انسان عادي حالي من حالك يعني. وبس يعني. خلي بالك، انت عارف مين اكتر واحد هيفرح بالخبر ده؟ عارف مين؟ ايوه مين؟ محمد فتحي. ابويا ده حبيبي والله. طبعا. والله يعني انا اشوفه ابويا اقسم بالله، وعلمني كثير. هو والله فعلا بيعتبرك زي. ودائما والله يخجلني بهالكلمه. لا. يقول لي انا لما اشوفك اشوف عمرو. وانت عارف انت بالنسبه ايوه لي انا إيه؟ حاسسها. انت عارف انت لا بالنسبه ايوه، لي إيه كده؟ وانا لما الوالد لما يقول هالكلمه احسها بصدق يعني، أيوة، بدون ده فعلا. تملق، بدون مجامله، بدون اي شيء. وخلي بالك ترى بيناتنا اسرار يعني، دائما أيوة. انا اكلمه استشيره، وهاي يعني واصلين المرحله. لا فعلا والله يعني خلي بالك، الله يحفظه في يعني. في هو بيتعامل مع ديجيهات كتير. لا مش كل الديجيهات بيتعاملوا معاهم كده. دي انا اقولها لك بقى صراحه، واقولها لك في وش الديجيهات انت كلها. خاف تصير تتغار من عندي؟ لا خالص. ازاي؟ اخويا والله. حبيبي والله. الله يحفظه لك ويطول ربنا بعمره ان يخليك. شاء الله. ربنا يخليك يا حبيبي، انت شرفتني. يا حبيبي انا الشرف. شرفتني وانا كنت مبسوط جدا. أنا اللي تشرفت والله. عليك وعلى جمهورك. يا حبيبي انا اللي تشرفت انه حبيبي. اكون وياك ربنا يخليك. بهالقعده الحلوه اللطيفه اهم حاجه انت الخفيفة. تبقى مبسوط. انا والله مبسوط ومرتاح. بس دي أهم حاجة. وهاي اول مره بحياتي يعني. انت قلت لك انا من عرضت علي ما قلت لا. ربنا يخليك. ومع العلم جاني اكثر من عرض وقلت شرف ستوب ليا يعني. والله. ده والله شرف ليا الشرف لي حبيبي. ربنا يخليك. يا حبيبي نورتني يا حب. فدوى قلبك يا حبيبي.